يا معودين، انا هسه والله دخت. هسه هذا انا بيا خانه اخليه، بيا خانه اخليه حتى اريد افرزنه. دوخني، ما اعرف شنو هو، ما ادري. يلا هاك استلم. هسه هذا شنو هذا بالله؟ شنو ابوي انت وياني عليني؟ شنو انت ما ادري انت شنو؟ هسه شو اقول لك بعد عمي بعد عمك؟ والله ما ادري. هسه غير اردفتي مال السالفه. انت شنو؟ شو مالكم خايبين؟ ما تقولوا لي شو مالكم؟ تطيحون حظكم بديكم. اتفضل. يعني هذا التطور، هذا التطور وهاي الديمقراطية اللي قلبت الزلم نسوان. ومن تجي تحكي عليه يقول لك يابا انت شو لك غرض؟ يابا هي هاي حرية شغل. ولك يا حرية، ولك يا حرية. مو الحرية خلت الزلم نسوان وخلت النسوان دايحة بالشوارع. انت هسه من انت هسه القالب روحك مرة، شو تحس؟ شو تحس؟ تتحمر وتتكحل وجسمك وما ادري شنو هالمكياج هذا. شو تحس انت؟ بس اريد اعرف شنو تحس؟ تحس روحك مثلا انت جايتك هرمونات انثوية؟ ها؟ هاي انه بموضة جديدة تطلع تحكي عليه ورا يومين ننزل فيديو قاعد وي دكتور. والله انا الله خلقني من صغري عندي هرمونات انثوية، ما كنا نسمع بها قبل. هاي مال زلمة يصير مرة. انت الله خلقك زلمة، تكبر وتطيح حظك بيدك وتسوي روحك مرة، ها؟ وبعدين تطلع تقول والله انا من صغري عندي احس هرمونات انثوية. نغسل غسلكم كوني والله وموت اللفكم وخلصنا من عندكم.